بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا اليوم احكيكم على ذني كتاكيت الصيصان الصغار. هذني جبتهن هذيك الجمعة، واليوم جمعة، يعني صار عمرهن 8 ايام عندي، و3 ايام هن عمرهن جبتهن، عمرهن 11 يوم. جبتهن 50 كتكوت، 50 طير صغير، جبتهن كلهن ب3000 دينار عراقي فقط. خليتهم في هذا المكان، رتبت لهن وقلوب على حسب الاصول. هذا المكان من بعيد شوفكم اياه شلون الخانة، ما شاء الله. هن 50، ماتن عندي فقط 5، والماتن يعني اغلبهن انمردن مرد من ماتن، يعني جماعتهم بالبداية مو صغار، واحد يدفين من الاخ، فلقيتهن شلون المجعوصات. اما الان الحمد لله صحتهم خير من الله. للعلم ما مطهن اي لقاح، فقط اعطيتهن هذا البروتين درجة اولى الممرود، وطيتهن مي، وطيتهن مرة واحدة بصل ثرمته ناعم وطيت لهن، ومرة طيتهن خلطت لهن ثوم، راسين ثوم صغير بهاي المشربية. الحمد لله صحة قدامكم فول ما شاء الله، ياكلن وشربن ولعبن خير من الله. الصراحة ان الأغلبية ديوش، ذني يسمونهن المحرقة، يطلعن به الدجاجات، بس أنا جبت للتجربة لا أكثر ولا أقل، يعني ما أريد لا أستفاد منهن ولا فسي، أريد مجرد أشوف نسبة النجاح اللي عندي، بعدين إن شاء الله أوسع المشروع أكبر حسب الخبرة تصير عندي وهاي، بعدين أقدر أوسع المشروع، أعرف شنو الأمراض، شلون أعالج الوضعية. هاي مثل ما تشوفون قدامكم خير من الله، وإن شاء الله راح أصور لكم مقاطع فيديو جديدة، كل أسبوع أصور مقطع شلون يصير عمرهم، ايش قد يموتون، ايش قد يبقون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.